اليوم انت عايش فقير، وغدا تفيق تلقى راسك لاباس عليك وتلقى بلادك دخلات نادي عمالقة الذهب. ترى أن خيرات أرض المغرب ستعم بالخير على كل شعب المغرب. بولميم لقاو 34 عرق ديال الكوارتز عامر بالذهب، تركيز خيالي وصل حتى ل 300 غرام في الطون. واش عارفين شنو كيعني 300 غرام ديال الذهب في الطون؟ كيعني كل طون ديال هذا الحجر فيه تقريبا 10 د المرات اكثر من المعدل العالمي. هذا راه تركيز خيالي، حيت في المناجم العاديه كيلقاو غير غرام ولا جوج في الطون، وهنا راه كاين 300. هذا ماشي اي اكتشاف، هذا واحد من اعلى التراكيز في الذهب في العالم كامل. تخيلوا الجنوب المغربي يقدر يتحول لبؤرة ذهبية اللي يخلي المغرب يولي بلاد غنية. المغاربة ديما كانوا كيقولوا البلاد فيها الخير، ولكن الخير خصو يوصل لكل واحد فينا. اي ثروة كاينة في هاد الارض هي من حقنا كاملين وخصنا نستافدوا منها، ماشي شي يستافد وشي لا. واش ماشي جا الوقت باش نفكروا كيفاش الثروات الطبيعية ديالنا تقدر تولي مصدر حقيقي للتشغيل والتنمية والصحة والتعليم وتساهم في حياة كريمة لكل مغربي؟ هاد الاكتشاف يقدر يكون فرصة تاريخية، وفي نفس الوقت يقدر يكون بحال بزاف ديال الفرص اللي ضاعت. المغرب اليوم دخل نادي عمالقة الذهب. السؤال، واش غادي يكون عند المغاربة نصيب من هاد الثروة؟ كتبوا لي آراءكم. واش كتظنوا ان هاد الاكتشاف يقدر يبدل الوجه المغربي، ولا غادي يبقى غير خبر كيتقرا وكيتنسى؟